mana şükürler. أستاذ أنا عبر شروي دابا ما قدرش يجيني انت اللي مشيت ديروا صعد هذه انها تاخذ يمين خلاص انتهت انا احسن استراحه ايه الغلط يعني؟ مش غلط ايه بالضبط बदतमीज मुंडा है बहुत आगे गया फ्रेम المرحبا احنا بيها
والله في مكان كثير فرق. ধরা করবে কে जी जो लोग